سلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته. زعما هذوما المشتركين اللي يقولوا لي جيجي حنا ندعموك، وعطيتكم من الفيسبوك تاعي، ما كاش اللي تخلو دعمني والو، zéro دعم zéro دعم zéro دعم. ياك ما قلت لكمش ديروا لي j'aime على اليوتيوب؟ اليوتيوب انا ما عندي ما ندير به، سمحتوني. شوفوا في الحقيقة انتم صح ما تحبونيش، بصح انا والله غير جيت نطلع عليكم وجيت نفكركم. على بالي باللي رانا رمضان قريب ولازم واحد، كاين اللي يقدر يشري معنا جدد، كاين اللي يجدد معنا. شوفوا هذا حمض الليمون في الحقيقة هكا غالي، واشنو روحوا شروه بالحق، تصيبوه في ال supérette. حمض الليمون acide citrique اللي تخدموا به الشربت تاع رمضان. ديري واحد الملعقه هكاك ولا زوج وحاولي تخلطيها. مالفه انا دير لي رغوه، بصح مانيش عارفه علاه واش بيها ما دارتليش رغوه، بصح واشنو عطاتني نتيجة مقبولة. وكون تخليها تزيد تبقى في الاواني اكثر تعطيك نتيجة ولا اروع. شوفوا اخوات، نجيب كيما يقولوا نجيب ماعون ما نسحقوش، كيما راكم تشوفوا دي ال porte-manger ما عندهاش غلاقها مسكينه، وهاد القدرة حطيناها فوق النار انحرقت. ايوا نجيب ونحط هذيك الخلطة نديرها على القدرة. شوفوا هاي هداها ربي ولا تطلق في الرغوه. وعلى بالك وكون تخليها واحد الساعة ولا ساعتين هكاك ولا تعطيك واحد النظافة ولمعان وبريق يا حناني. انا ما كثرتلاش بزاف، قيله même pas 10 minutes وغسلتها. مش عارفه علاه نتقلق بزاف كي نكون نغسل في الماعن، نتقلق هكا، ما عنديش هذيك la patience، كنصيب روحي ننتقل لشيء اخر. هذه هي خياتي. في عوض اللي نديرو دوك les produits chimiques، على بالكم انا خاطره وجيت نغسل في الكوزينة ومزيه وكنت دايرة نواظر على بالكم، ويعجبني هذاك Force Express ونكون نغسل في ذاك الحيط ويا دلالي ويا دلالي. على بالكم باللي طارت لي direct للعين، يعني على Force Express نعمي روحي، تحيا عيني يا سيدي. واش راح نقول لكم، مزية وكنت لابسه نظارات، كون ما كنتش دايرة نظارات لكانت الكارثة. الحمد لله يا ربي. شوفوا يعني كي تحكي بالحبل تاع السلك تولي طير وحده وحده. كما راكم تشوفوا هنايا هذا معرض داروه النساء الماكثات بالبيت. انا دائما ندعم النساء الماكثات بالبيت اللي normalement يكون عندهم دخل، يعني دخل اضافي، دخل ليها هي spécialement pour elle. شوفوا هذه الله يبارك عليها، هذه شريت عليها، هذه تخدم les sacs وتخدم قولوا لي تخدم les sacs ما شاء الله. ال sac الغالي كاع فيهم 90,000، يعني وراك راح تصيب sac تاع 90,000. شوفوا هنايا يخدموا الكاطو، يعني هذا معرض شوفوا هذه بقلاوة، هذو يبيعوا تاع شركة، وهذو الأواني التقليدية كما راكم تشوفوا. هاي ليكم، يعني قادرة المرأة تخدم أي حاجة وأي حاجة تقدر تبيعها وتسترزق بها. هاي ليكم، يعني ماهيش الخدمة غير عند الدولة فقط، خدمي عند روحك سيداتي.